Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon de l'informatique gestion pour les classes de deuxième année de cycle secondaire collégial. On va commencer. Environnement matériel d'un système informatique. Chapitre 1, configuration monoposte. يعني مميزات الحاسوب الواحد. Introduction, مدخل. La configuration d'un ordinateur est l'ensemble de ses caractéristiques techniques. La configuration يعني مميزات واحد الأورديناتور وهو مجموعة ديال المميزات اللي هي تقنية. 2. Définition des éléments les plus importants dans une unité centrale. يعني واحد التعريف ديال المكونات المهمين يعني الأكثر أهمية بالنسبة لواحد الأونيتي سنترال. بلاتي عندنا لو et l'organe qui fait le traitement des informations. يعني عندنا هنا واحد الفراغ. Le et l'organe qui fait le traitement des informations. عندنا واحد التساؤل اللي غادي يكون مطروح اشنو هو l'organe qui fait le traitement des informations. الميكروبروسيسور. اشنو هو الميكروبروسيسور؟ هو المعالج اللي هو هذا اللي تنشوفوا فيه الان، وهذا راه واحد النوع اللي تنسميوه البنتيوم 4. بنتيوم 4. Il est caractérisé par من المميزات ديال هذا الميكروبروسيسور اللي هو هذا عنده جوج المميزات سون تيب اي سا فيتيس. سون تيب النوع ديالو، سا فيتيس السرعه ديالو. بالنسبه لو تيب غادي نلقاو هاد الانواع ديال لي تيب ديال لي ميكرو بروسيسور. عندنا البنتيوم 4 اللي هذا نوع منهم، كور ديو ولا كور دو ديو او بيان اي 3 اي 5 او بيان اي 7. غادي نمشيو الان الى سا فيتيس. الفيتيس نلقاوها اما 800 ميجا هرتز او بيان 2 جيجا هرتز او بيان 3.8 جيجا هرتز. هادو هما لا فيتيس اللي تنقدروا نصيبوها عند واحد الميكرو بروسيسور اللي هو واحد المعالج. La mémoire vive permet de conserver les données temporairement car il s'efface lorsqu'on arrête l'ordinateur. شنو هو الحاجة اللي غادي تسمح لنا ولا تمكننا من المحافظة على لي دوني ديالنا مؤقتا؟ بمجرد أن نستنطفو l'ordinateur صافي تيتمسحو، فهي la RAM وهي الذاكرة الحية mémoire vive permet de conserver les données temporairement car elle s'efface lorsqu'on arrête l'ordinateur. Elle est caractérisée par sa capacité يعني المميزات ديالها بالسعة. عندها واحد المميزات ديالها اللي تتميز في السعة 512 ميجا اوكتي 1 جيجا اوكتي 2 جيجا اوكتي. هذه بالنسبة الكاركتيرستيك المميزات ديال هاد الرام. السعة ديالها تتكون إما 512 ميجا أوكتي أو بيان 1 جيجا أوكتي ولا 2 جيجا أوكتي. Le permet de conserver les données à long terme. شنو هو الشيء ولا هاد الحاجة اللي تتمكننا من المحافظة على دي لي دوني ديالنا à long terme يعني لواحد الأجل يعني لا بأس به طويل لواحد المدى طويل. et elle est caractérisée par sa capacité وعندها واحد المميزات ديالها في السعة. فعندنا هو لو ديسك دور هو القرص الصلب اللي هو اللي تيمكننا من المحافظة على لي دوني لواحد المدة طويلة. نعاود هاد لافراز هادي لو ديسك دور permet de conserver les données à long terme. Il est caractérisé par sa capacité تيتميز بواحد السعة ديالو اللي هي إما تتكون 160 جيجا أوكتي أو بيان 500 جيجا أوكتي أو بيان 1 تيرا أوكتي. 3. Les caractéristiques techniques générales d'un ordinateur. المميزات التقنية جينيرالمون يعني على الإجمال ديال واحد الأورديناتور. عندنا هما لو تيب et la vitesse du microprocesseur. سبقنا تكلمنا على الميكروبروسيسور هو المعالج يعني وعندنا كذلك لا كاباسيتي دو لا رام السعة ديال هاد لا رام لا كاباسيتي دو ديسك دور وكذلك
الكاباسيتي وهي السعه كذلك ديال لو ديسك دور اللي تنخزنوا فيه لي زانفورماسيون. غادي نعاود لكم لي كاركتيرستيك تكنيك جينيرال دان اورديناتور. شنو هما المميزات التقنيه بالاجمال ديال واحد اورديناتور؟ تيتمثلوا في ثلاثه ديال لي بوين، ثلاثه بالضبط. يعني عندنا هاد لي 3 بوين. اولهم عندنا لو تيب اي لا فيتيس دو ميكرو بروسيسور، النوع والسرعه ديال المعالج ديالنا. كذلك عندنا لا كاباسيتي دو لا رام، عندنا لا كاباسيتي وهي لا كاباسيتي دو لا رام وهي السعه ديال الذاكره الحيه. لا كاباسيتي دو ديسك دور وهي السعه ديال القرص الصلب. l'unité de mesure de la vitesse du microprocesseur. شو تقولنا هذا العنوان هذا؟ l'unité de mesure وهي الوحدة القياس de la vitesse ديال السرعة du microprocesseur ديال المعالج ديالنا. يعني الوحدة القياس ديال السرعة ديال المعالج تتكون بأش من وحدة وهي الهرتز. الوحدة ديال الهرتز اللي ترمزوا ليها بأش زد. وكذلك اللي داينا الفيتاس دو بروسيسور سو ميزور ان هرتز اللي هي اش زد. ان هرتز est égal à une opération sur seconde اللي هي واحد العملية على واحد في ثانية. ان هرتز تساوي لينا المقدار ديال هاد ان هرتز اللي هو واحد العملية في واحد الثانية. عندنا هاد لي سامبول هادو ك هرتز يعني كيلو هرتز، ام هرتز تنرمزوا ليها ميجا هرتز، جي هرتز يعني تنقولوا جيجا هرتز. فهادو لهاد لي سامبول هادو لابريفياسيون ديال هاد الكلمات هادو، ولا بد انكم تاخذوا عليهم تعرفوهم شنو كيفاش نطقوهم، يعني كيلو هرتز، ميجا هرتز وجيجا هرتز. فعندنا هنايا هاد السين هادي ولا هاد الشيمه هادي جيجا هرتز. هاد 1 جيجا هرتز المقدار ديالها 1000 ميجا هرتز، و 1 ميجا هرتز اللي يمثل لينا واحد 1000 كيلو هرتز، و 1 كيلو هرتز اللي تعطينا النسبة ديال 1000 هرتز. يعني من هنايا لهنايا مرورا تنمروا تيكون بيناتهم 1000. يعني شحال من جيجا هرتز شحال فيها من هرتز؟ فيها 1003. Remarque, un microprocesseur ayant une vitesse égale à 2 GHz pour faire 2 fois 1000 fois 1000 fois 1000 opérations par seconde. يعني أن الميكروبروسيسور عنده واحد السرعة اللي هي تساوي لنا 2 ديال جيجا هرتز اللي ممكن أننا نعملوا بها، وهي 2 في 1000 في 1000 في 1000 عملية par seconde. بالنسبة للثانية un processeur ayant une vitesse égale de 2,7 GHz pour faire إلا بغينا نحسبوه يعني تنديرو 2.7 في 1000 في 1000 في 1000 اوبيراسيون بار سكوند. هذا بالنسبة شنو الفرق ما بين هاد لافراز وهاد لافراز؟ أن الميكرو بروسيسور الفيتاس ديالو تيساوي لنا 2 جيجا، وبالنسبة لأن بروسيسور الفيتاس ديالو تيساوي لنا 2.7 جيجا هرتز. يعني كاين هنا الفرق ما بين هذا أنه ميكرو بروسيسور وهذا بروسيسور. الميكرو بروسيسور الفيتاس ديالو 2 جيجا هرتز، وبالنسبة للبروسيسور الفيتاس ديالو 2.7 جيجا هرتز. باش تعقلوا عليهم أن دائما الميكرو تيكون صغر، الميكرو تيكون صغر، يعني القيمة ديالو هنايا في الفيتاس 2، ولكن البروسيسور 2.7 كبر منه. غادي نحاولوا أننا نمروا الكاتر l'unité de mesure de capacité des mémoires disque dur RAM clé USB. La capacité d'une mémoire se mesure en octets, bytes en anglais. Dans un octet, on peut stocker un seul caractère, lettre, chiffre, symbole. Dans un octet, هو الكيلو-octet. MO, méga-octet, GO, giga-octet, TO, téra-octet. Je répète, KO, kilo-octet, MO, méga-octet, GO, giga-octet, TO, téra-octet. هادو دي سين l'abréviation
ضروري انكم تعرفوا عليهم وتعرفوا تقراوهم. فالكا هو الكيلو، الام الميغا، والجي الجيجا، والتي تيرا. La capacité d'une mémoire se mesure en octets. يعني السعة ديال واحد الميموار تتقاس لينا بالاوكتي. Dans un octet, on peut stocker un seul caractère. يعني في واحد الاوكتي un seul octet تيمكن لينا اننا نستوكيو يعني ونخزنو واحد الكاركتير. لتر تيكون اما لتر ولا شيفر ولا سامبول. فعندنا واحد جيجا اوكتي. الا كنا غادي ندوزو من جيجا الاوكتي للميغا اوكتي تنضربو في 1024. الا بغينا نمرو من الميغا اوكتي الكيلو اوكتي كذلك في 1024. وإلا بغينا نمرو من الكيلو اوكتي للاوكتي تنضربو في 1024. في حالة ما بغينا نمرو من الجيجا الاوكتي للاوكتي يعني تنضربو في 1024 و3. يعني هادي وهادي وهادي تنضربو في 1024 و3. غادي نمشيو لهاد البتي غومارك. Dans une RAM de capacité 512 mégaoctets ou 512 MB, on peut stocker شحال ممكننا اننا نستوكيو في من كاركتير. عندنا هاد 512 ميجا اوكتي حنا هنايا، يعني حنا كاينين هنا ميجا اوكتي. شحال ممكن لينا اننا نخزنو، شحال خصنا نخزنو من اوكتي؟ يعني من هنايا لهنايا شحال غنخزنو؟ غادي نشدو هاد الميجا اوكتي عندنا 512 غادي نضربوها في الاولى في 1024 والثانيه يعني هي 512 مضروبه في 1024 على بيسونس 2 ou bien تنضربوها 512 في 1024 في 1024. فهذا هو الحساب ديالها. dans un disque dur capacité 80 جيجا 80 جيجا اوكتي on peut stocker شحال ممكن لينا اننا نستوكيو، شحال ممكن اننا نستوكيو. يعني احنا فين كاينين دابا؟ عندنا جيجا اوكتي. وحنا تنعرفوا مسبقا ان الوحده ديال لا كاباسيتي لونيتي دو ميزور هو الاوكتي. يعني من جيجا الاوكتي للاوكتي شحال عندنا؟ 1400 الاولى، 24 الاولى، و1024 الثانيه، و1024 الثالثه. يعني دوم عندنا حنايا 80 جيجا اوكتي. فتنشدو هاد 80 تنضربوها في هاد الثلاثه، ولا تنكتبوا الكتابه الاخرى اننا تنشدو 80 تنضربوها في 1024 على بويسونس 3 على بويسونس 3. Sixièmement, pour connaître la vitesse de microprocesseur et la capacité de la RAM. لمعرفة سرعة ديال المعالج ديالنا et la capacité de la RAM وكذلك السعة ديال لا RAM. شنو خصنا نديرو؟ يعني سو ويندوز 7 يعني في الاورديناتور اللي الويندوز ديالو 7 اون في ان كليك دروا سور اورديناتور. يعني تنكليكيو على الاورديناتور اولا هكا، ملي تنكليكيو عليه تيفتح لينا تيعطينا اوفغير، تنزلو حتى لهنايا تنشوفوا هاد لو مو بروبريتي تنكليكيو عليها من بعد ثاني. ملي هاد تتكليكي على بروبريتي تتفتح لك هاد لاكاز هادي، فتتكليكي تشوف ان هنايا فين تتعطينا لي فيتيس ديال لي ميكرو بروسيسور. يعني هنايا ها هو عطانا بروسيسور وعطانا ميموار انستالي، يعطينا هاد لي زانفورماسيون. الوقت اللي الا بغينا اننا نتعرفوا على لا فيتيس دو ميكرو بروسيسور اي لا كاباسيتي دو لا رام بزوج بيهم. يعني فين تنمشيو للاورديناتور تنفتحوه تنكليكيو على اوفغير تنهبطوا ديريكتومون تنمشيو للبروبريتي. يفو تنكليكيو على البروبريتي تيدخلنا تيعطينا واحد لاكاز اللي تيعطينا فيها لي زانفورماسيون على ياش على البروسيسور وكذلك على الميموار انستالي، على هاد الذاكره المسجله اللي عندنا هنايا، الذاكره اللي مانستاليه هنايا والبروسيسور وتيعطينا هاد لي زانفورماسيون على حسب لي زورديناتور اللي عندنا. كل اورديناتور وغتشوفوا هاد لي زانفورماسيون تتختلف من اورديناتور لاورديناتور اخر. بالنسبه لهاد الاورديناتور اللي خدامين به لا مارك ديالو هو الاش بي. فكان هذا يكفي انكم طريقه بانكم تستخرجوا لي زانفو باش تعرفوا لا فيتيس لا فيتيس ديال الميكرو بروسيسور اي لا كاباسيتي دو لا رام. تنفتحوا الاورديناتور ديالنا تنكليكيو على اوفيغير تنمشيو للخر ديال هاد لافيش هذا تنلقاو هاد الكلمات ديال بروبريتي تنكليكيو عليها
تندخلوا لهاد لاكاز تعطينا دي زانفورماسيون على البروسيسور وكذلك على الميموار انستالي. هكا تنكونوا تعرفنا على لا فيتيس دو ميكرو بروسيسور et la capacité de la RAM. Pour connaître la capacité du disque dur, يعني إلا بغينا نعرفوا السعة ديال الديسك دور. Double clic sur ordinateur, on obtient la liste de lecteurs de disque dur. يعني إلا بغينا نعرفوا la capacité du disque dur ما تيخصنا إلا أننا نكليكي واحد دوبل كليك على الأورديناتور غيفتح لينا وغيعطينا هاد ديسك لوكال سي وكذلك غيعطينا عفوا ديسك لوكال دي فقط. فهذه هي طريقة باش أنكم تعرفوا على السعة ديال الديسك دور. Donc la capacité totale de disque dur est 115 plus 117 est égal à 232 gigaoctets. يعني من جبنا هاد القيم هادو أن الديسك لوكال سي عندنا 115 جيجا أوكتي والديسك لوكال دي عندنا 117 جيجا أوكتي. باش غادي نعرفوا لا كاباسيتي ديال هاد الديسك دور هما بجوج بهم هاد المجموع ديال هاد لي ديسك لوكال. عندنا الاولاني سي و دي فجمعنا 115 جيجا اوكتي مع 117 جيجا اوكتي اللي عطاتنا القيمه ديال 232 جيجا اوكتي. Remarque, si la capacité de lecteur de disque dur n'est pas affichée, il suffit de cliquer sur le bouton droite de la souris sur ce lecteur et choisir la commande propriété. المفهوم من هاد لافراز هادي هو انه في حاله ما انه ما درش لينا وما نزلش لينا يعني لا كاباسيتي دو ليكتور دو ديسك دور ما شفناهاش ما عرفناهاش كيفاش غادي ناخذوها. فخصنا يكفي اننا تنكليكيو على لو بوطون دروات ديال لا سوري ديالنا. هذيك لا سوري تنكليكو على لو بوطون دروات وتنختاروا الوقت اللي تتفتح لنا هذيك ليماج تنختاروا من بينات هاد لي مو هادو. ما تنختاروش اوفرير ولا فورماتي ولا كوبيي ولا كريي فديريكتومون تنمشيو للبروبريتي تنكليكيو عليها تما تنعرفوا لا كاباسيتي دو لوكتور دو ديسك دور. فكان هذا هو باش غادي نعرفوا لا كاباسيتي دو ديسك دور في حاله ما تعطاش لينا تنختاروا لو بوطون دروات ديال لا سوري تنكليكيو عليها تتفتح لينا وتمشيو ديريكتومون لا بروبريتي. voir la fenêtre suivante. عندنا هاد لا فenêtre الوقت اللي نزلنا واختارينا لو بوطون دروات وكليكينا ومشينا اختارينا لا بروبريتي. الوقت اللي غنكليكيو على بروبريتي غتفتح لينا هاد ليماج هادي بروبريتي ها هي دو ديسك لوكال سي. فتعطينا هاد لا فenêtre تتفتح لنا هاد لا فenêtre. هاد لا فenêtre شنو فيها جينيرال عندنا هنايا هاد لي زانفورماسيون هاد العدد هذا ديال ليسباس utiliser بالنسبه ل 6.86 جيجا اوكتي ليسباس ليبر وبالنسبه ل 297 تيتسمى لنا هذا هو توتال ديال لو ديسك دور. يعني ليسباس utiliser هاد المونطو هاد لو نومبر هذا زائد بلس 6.86 جيجا اوكتي تيعطينا 297 جيجا اوكتي اللي تتسمى لا كاباسيتي توتال دو ديسك دور. لا كاباسيتي توتال دو ديسك دور. فغادي نشوفوا هاد ليكزارسيس نيميرو 1. فيت لي ترانسفورماسيون نيسيسير يعني نقوموا بهاد التحويلات التاليه. عندنا 3 جيجا هرتز شحال فيها من هرتز يعني 3 جيجا هرتز. عندنا هنا جيجا هرتز شحال فيها من هرتز يعني فيها 1000 فيها 3 ديال الآلاف. إذا غنشدو 3 غنضربوها في اف على بويسونس 3. غادي نمرو ل 80 جيجا اوكتي. ال 80 جيجا اوكتي فغادي نعطيكم تحويلات ديال الاوكتي. جيجا اوكتي تعطينا الميجا اوكتي وغنمشيو للكيلو اوكتي وكذلك غنمشيو للاوكتي. بيناتهم غنشوفوا باش نتحولوا. هنايا 1024 تنطلعوا ب 1024 دونك غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على هاد 80 جيجا اوكتي شحال فيها من اوكتي. 80 جيجا
جيجا اوكتي شحال فيها من اوكتي. يعني كذلك تنديرو 80 تنضربوها في 1000 1000 1000 ou bien تنقولوا اننا تنديرو 80 مضروبه في 1000 à la puissance 3 1000 à la puissance 3. غادي نمروا ل 800 ميجا هرتز. الميجا هرتز عندنا هنايا 800 ميجا هرتز شحال فيها من هرتز. يعني الميجا هرتز هنايا غنديرو هنايا 800 ميجا هرتز شحال فيها من هرتز. يعني فيها غنضربو في الألف وهاد الألف. يعني عندنا جوج ديال الآلاف غنحطو غنديرو 800 في 1000 في 1000 ou bien غنديرو 800 في 1000 à la puissance 2. 800 في 1000 à la puissance 2. غادي نشوفو دابا 512 ميجا اوكتي. 512 ميجا اوكتي شحال فيها من اوكتي. غادي نمشيو هنايا نقلبوا على الميجا اوكتي. فين جاتنا الميجا اوكتي هنايا. هذه هي الميجا اوكتي شحال فيها من اوكتي. يعني فيها 1024 فيها جوج ديال 1024. غنشدو 512 نضربوها في 1024 على بويسونس 2 في 1024 على بويسونس 2. عندنا 1 تيرا اوكتي. 1 تيرا اوكتي شحال فيها من جيجا اوكتي. فعندنا 1 تيرا اوكتي شحال فيها من جيجا اوكتي. إلا اعتبرنا أن تيرا أوكتي هي اللي تتكون قبل من جيجا أوكتي فغادي يكون القياس ديالها ولا الحساب ديالها هو 1024. غتكون هنايا غنزلو تيرا أوكتي هنايا. تيرا أوكتي هنايا يعني غتكون 1024. يعني تنبداو بتيرا أوكتي الجيجا أوكتي الميجا أوكتي والكيلو أوكتي والأوكتي. فهكا تيكونوا التحويلات. غنشوفوا ان تيرا اوكتي شحال فيها من اوكتي. يعني تيرا اوكتي شحال فيها من اوكتي. فيها 1024 مضروبه في 1024 في 1024 في 1024. يعني ان تيرا اوكتي هي 1024 على بويسونس 4. 1024 على بويسونس 4. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine.